الله، العب العب، والله حلوه، حلو لوز. الله، ليش؟ عادي عادي، عثرت، عادي عثرت، واذا عثرت، واذا عثرت عادي، كلنا نعثر. محمد رمضان عثر بس مو مرتين. لحظة يا الربع، لحظه، متنمر والله متنمر والله. مشيتها حلوة يا الربع ترى، مشيتها حلوه، ها مشيتها حلوه. شوف طبتها، هي طبتها حلوه، بس هي اللي جاي هيك مستعجل، ما اعرف ليش تركضين عزيزتي وعرض الزايله. لعبه ويا ميسي قاعد تلعبين؟ ترى والله جد ما حد مراكض وراك، يعني على كيفك، براحتك. تعاي شوف حلو اللي هنا، انت حلو بس شو بطل. شوف هاي العثره الاولى. اللهم بدون تنمر والله، قسم بالله البنية يعني بدها تمشي حلوه، ما مو قصدي اتنمر عليها والله، ادرون على ضحكه تطلع بشكل لا ارادي، بس والله العظيم شوف بابا حلو، يعني حلو. هي عثرت مرة واحده، شوف ضاجت، انه ضاجت، عبالك مزعلها حبيبها. خاب يا ضوجك، وراحت تركض تبكي. ليه؟ شكو شكو؟ انت يعني ما حد ما ضوجك والله العظيم. عادي عادي عادي، كلنا نعثر والله العظيم، كلنا نعثر بالحياه. بالقران انا اشجعك وادعمك بصوتي انه استمري، والله ما بيها شيء، عرضة ازياء، بس ماكو داعي انه تسوين انت غلط، تعثرين يعني وتقلبين وجهك علينا وتهففين وتروحين تركضين كانه ما احنا غلطنا عليه. احنا ما سوينا شيء، احنا قاعد نباوع، انت اللي عثرتي، يعني فوق ما تغلطين انه تعال احنا نتحمل المسؤولية على اساس انه غلطانين. هي ما هرمونات تمزلك.